أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. اس سے جو پہلی صورت ہے وہ سورۃ الغاشیۃ مکیہ. سورۃ الغاشیۃ مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة وجوه يومئذ وجوه يومئذ خاشعة وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع. ضریع میں عین کی ساؤنڈ بھی آئے گی، ٹھیک ہے. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية لسعيها راضية في جنة عالية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة فيها سرر مرفوعة